هذا الاملاك اللي راهم بناوهم لهم، ما داروا لهم لا مهجر لا حتى حي، راهم بناو لهم طوالات، ما همش مساكن هذو. راه ما فيهم لا مدير لهم لا زيقوات لا ما حتى حي، بناو لهم ديار ولا بناو لهم طوالات. كان هي املاك، كان هي املاك راهم يديروا لها مهجر زيقو، كان هي سكنه، لا راه مش هي حال السكنة. ماذا بينا هذا العين اللي راها مرقدينها، عليها مرقدين، ما قاعد ما لقاولهاش بومبا في الجزائر. هذا العين، العيون قاعدين لهم بان، بقى هذا العين ما لقاولهاش بومبتها. نقولها ما هي صالحه، ماذا بينا دولة تخزرنا زين، ماذا بينا دولة تخزرنا بعين الاعتبار، ورانا نطلبوا في السلطة ونطلبوا في الرجال اللي عندهم كلمة ونطلبوا، ماذا بينا الرجال يعاونونا، رانا فقراء ومساكين، احنا رانا فقراء خلاص.